اعتقد ان بطوله الانسان الوحيدة هي في تغييره الدائم للصح يعني. أنت كتبت قصيدة في الأربعين. هي غزل بس ما هي في الأربعين، بس فيها الأربعين. وش كتبت؟ يا محط النظر لا كثر والناظرين، سالفة خاطري وياك يا طولها، سلط الله على المتكبر المستهين مثل ما سلط شفاهك على لولها، غرة ودك انك تخشها باليمين وتحرم الناس طلتها ومأسولها. في عزا صمتك الدنيا طواها الحنين، والنويت الكلام يعيش مقتولها. سولف بسالفة أو كلمة أو كلمتين، أي حاجة تحب تقولها قولها. شاعرك من تعدى عمرها 40 ما معه في مشاكلها ولا حلولها. حط في الرف سادات وشعوب وسنين، والمحابيل عاقدها ومفتول. وسلامتك. صح.